العالم رمز، والرمز عقيدة، وعقيدة المصري هتفضل دايما النصر أو الشهادة تحت ظل العلم. يحيى العالم وتعيش يا نسر، ودايما واقف بافتخار، فعنك تحدي يخلي تلج الدنيا نار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حلقة جديدة من حلقات برنامج الإشارة، ويتجدد لقاؤنا الأسبوعي معكم مع الفكر، مع الأساليب الصحيحة للتنمية والاستثمار في مصر ولتحسين الوضع الاقتصادي والوضع التعليمي والوضع الصحي. معي ومعكم المفكر في مجال التنمية والاستثمار وعضو لجنة الإعلام بالنقابة العامة للمهندسين المهندس محمود حسن. برحب بحضرتك يا باشمهندس، منورنا. اهلا بيك شاشة قناة صدى الله. اهلا بيك دكتور حسن، واهلا بالساده المشاهدين. وبرنامج الاشاره البرنامج الممتع الاسبوعي الجميل اللي كلنا بننتظره يعني. تحياتي لحضرتك. طبعا انا بتقدم بكل الشكر للمفكر في مجال التنميه المهندس محمود حسن، وعضو لجنه الاعلام بالنقابه العامه للمهندسين. طبعا كل الشكر والتقدير للجنه الاعلام الدكتور محمد اليماني، والنقيب العام المهندس هاني ضاحي نقيب المهندسين في مصر. كنا اتكلمنا في سلسله الحلقات اللي بداها معنا المهندس محمود حسن عن الفكر وعن الاساليب الصحيحه التنمية في مصر. في إطار هذه الحلقة نستعرض أهم ما تم إنجازه في عام 2020 وحول التنمية التجارية والتنمية الزراعية والتنمية الصناعية. وبالفعل أنا يعني بشكر المهندس محمود حسن على رصد هذه الأحداث، وبالأخص المقترح أو المبدأ أو نوع التنمية، وهي التنمية السلوكية اللي بالفعل يعني بشكره عليه جدا، اللي هي مرتبطة بالزراعة ومرتبطة بالصناعة. أي سلوك، السلوك القويم اللي احنا اتكلمنا فيه، تغيير السلوك وتغيير الذات، هي مرتبط بتحسين الصناعة وتحسين الزراعة وتحسين الوضع الاقتصادي بالنسبة للأفراد أو للمؤسسات أو للقيادات. ابقوا معنا بعد الفاصل للتواصل في إطار هذه الحلقة الخاصة بالتنمية في مصر، سواء التنمية الزراعية أو الصناعية أو التجارية أو التنمية السلوكية. برنامج الإشارة ننتظركم كل يوم من الأحد للخميس في 10 مساء على قناة صوت العرب مع دكتور حسن عبد المنعم في برنامج الإشارة. ورجعنا لكم بعد الفاصل. معي ومعكم المفكر في مجال التنمية والاستثمار. برحب بحضرتك مرة ثانية يا باشمهندس. كنا طبعا تكلمنا في حلقات كتير في عام 2020 عن أنواع التنمية بجميع أشكالها، وأنا بالفعل بحيي حضرتك يعني على إلقاء الضوء على نوع من التنمية مهم جدا، أو هو يعني نقدر نشبهه بأنه المحور الأساسي للتنمية في مصر، وهو تنمية الذات أو التنمية السلوكية للشخص، لأنها هي المرتبطة بالصناعة، هي المرتبطة بالتجارة، هي المرتبطة بالزراعة. عايزين حضرتك نلقي الضوء قبل ما نتكلم في إطار هذه الحلقة. هنطلع ناخد فاصل تقرير للزراعة في مصر لحصاد 2020، وهنشوف من إطار هذه الحلقة ومن إلقاء الضوء مع المفكر في مجال التنمية المهندس محمود حسن، هنشوف الوضع التنموي للزراعة والصناعة والتجارة لعام 2021. خلونا نطلع نشوف التقرير حول حصاد مصر في وزارة الزراعة أو في المجال الزراعي أو التنمية الزراعية. انتظروني بعد التقرير.
ورجعنا لكم بعد التقرير. طبعا بعد ما شفتوا مجهودات وزاره الزراعه ومجهودات الدوله في الفتره اللي فاتت لعام 2020 في الوضع الزراعي وفي عهد السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي برضه واهتمامه بالمجال الزراعي منذ توليه القياده، زي ما شفنا التقرير يا باشمهندس عايزين نشوف الرؤيه المستقبليه لعام 2021 حول التنميه الزراعيه في مصر. دكتور حسن، انت حضرتك بتسال اسئله مفيده فعلا. حته التنميه الزراعيه احنا حسينا بيها في 2020 في وقت الذروه بتاعت كورونا بالفعل. حتى اول ما دخلت في الازمه في اولها من شهر 3 او اواخر شهر 2 ان العالم كله كان فيه مشكله في المحاصيل، في مشكله في المنتجات، حتى نقل المنتج من دوله لدوله كان فيه مشكله، كان فيه صعوبه بالفعل. كان في دول دول اتقفلت. ايوه. وفي دول تانية كانوا بيقفوا بالطوابير امام المراكز التجاريه اللي بتبيع الخضار والمواد الغذائيه والحاجات دي كلها. يعني مصر كانت في الفتره دي يمكن احسن الدول معامله حتى في توفير السلع الغذائيه. بالظبط. يعني طبعا وده بفضل الزراعه برضه، بفضل التنميه الزراعيه في مصر. بالظبط. وجهات السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، مجهود الجيش ما نقدرش ننكره. حتى الموردين اللي هم كانوا محبطين وبيقول لك الجيش ساب السلاح وبيتجه للزراعه والصناعه، هم عرفوا دلوقتي قيمه الموضوع ده، قيمه اللي حصل بالفعل. اصل هو الجيش مؤسسه هي ليست للدفاع فقط، هي مؤسسه للحفاظ على استقرار الدوله وامن المواطن بالفعل وتوفير كل السلع ليه بالفعل. استقرار الدوله هيجي منين؟ اذا كان في نقص في الغذاء، اذا كان في نقص في اي ماده المواد الغذائيه، لو في نقص حتى في العيش صحيح يبقى كده بيحصل ازمه تؤثر على استقرار البلاد بالفعل. فده دور اي جيش في اي دوله. وشفنا في ايطاليا كان الجيش بيعمل بيخيط الكمامات بالفعل. يعني ايطاليا نفسها الجيش دخل حول كل مصانعه بتاعت السلاح لصناعه كمامات. وهو الجيش اصلا المفروض بيتعامل في الازمه، يعني طبيعي انه يلجا الجيش ايا كان نوعها بالفعل. المهم ان هو يبقى البلد مستقره بالفعل، سواء بقى امنيا او غذائيا او تمام. فطبعا المحاصيل الزراعيه في 2020 واهتمام السيد بيبقى لها دور يا باشمهندس في الازمات طبعا الاقتصاديه بالفعل. طبعا يعني طبعا حتى في تغطيه الغذاء للمواطن. انت حضرتك شفت حتى في العراق بعد رئيس المرحوم صدام حسين كان النفط مقابل غذاء بالفعل. اذا الغذاء ده حاجه مهمه. ايوه طبعا يعني حتى بين الدول كان عندهم بترول بس ما عندهمش اكل. ما فيش اكل بالفعل. هي القيمه انا عندي المال بالزبط. او السلطه او بس ما فيش الغذاء مش موجود بالظبط. فطبعا احنا التنميه الزراعيه دي حاجه اساسيه جدا، حاجه مهمه جدا، لازم ان احنا نفضل على خطى السيد الرئيس. حتى هو قال مصر 21 هتبقى مصر خضراء اتجاه ان احنا عندنا استصلاح اراضي بطريقه واسعه جدا. تمام. طبعا كل ده كمان بيعمل فرص للتشغيل الشباب نفسه. يعني الفكره كلها هي اكل وشرب، بيخلق فرص عمل ليه، بيخلق فرص عمل بالفعل. بس احنا دايما بنقول زي ما الدوله بتدي افكار احنا برضو بنحاول نساعد الدوله. برضو التنميه الزراعيه برضو يعني برضو حتى على الاقل مع شباب الخريجين المفروض يكون لها رؤيه وادوات. ما هو انا ليه مقترح يعني انا يعني استوقف حضرتك معذره. يعني ابن خلدون المفكر الاقتصادي والارث علم الاقتصاد قال على الزراعه، يعني انت حتى لو انت عايز تمتلك الخبز وتاكله برضو ليه ادوات، عايز الزرع وعايز آلة تحصده وعايز آلة تفصله عن القشره بتاعته. فاذا يعني المكون نفسه موجود بس لازم ليه ادوات بيخدم عليها من ناحيه المواطن او من ناحيه الدوله. فالمنظومه دي بتتعمل ازاي اصلا؟ هو المقترح اللي انا بقترحه مع حضرتك دلوقتي ان انا زي ما انا هعمل شباب خريجين هديهم فرص ان انا اديهم اراضي استصلاح زراعي، تمام، لازم اوفر له الخبره الاستشاريه ان هو يقدر يشتغل. تمام. لان قبل كده في السنين الماضيه كان الخريج بياخد الارض الزراعيه وبعد كده بتتحول لموضوع استثمار بالفعل، لان هو لا زرعها ولا عملها وبيرجع تاني يعمل اعاده بيع باي طرق من الطرق. وفي اراضي خريجين كتير يعني صرف عليها ما عرفش يكمل بالفعل. فانا بدي مقترح ان الدوله دلوقتي مثلا المستثمرين الكبار بتيجي تديهم قطع اراضي او مصانع، تمام، وتخش معاهم بالارض والمستثمر بالبنى والتسويق والكلام ده. ايه المانع ان انا حتى لو عندي خريجين ان انا بديله الارض وبخش مشارك معاه كدوله بالفعل، بالتشغيل اشجعه بالتشغيل لمده 3 سنين فقط او بالاجهزه يعني اللي بتتعامل في يعني عمر الاشجار عامه بتاخد لها 3 سنين. تمام بالفعل. يعني العمر الزراعي بتاخد لها 3 سنين. اسس له يعني بالفعل، اسس له لمده 3 سنين بالظبط، يعرف انا بدير معاه المشروع ازاي، يعرف انا بشتغل معاه ازاي ويكمل هو بالفعل. الموضوع ده ليه شقين. اول شق انا ساعدت كده الخريج، تمام، ما رميتوش في البحر وسبته. بالفعل. تاني حاجه ان انا ضمنت ان هو هيشتغل فعلا في الارض وهتشتغل ناس معاه برضه، مش هيحصل عليها وحد يلعب بقى في دماغه ويقول له لا تعالى نستثمر تعالى نعمل يبقى انا كده ضيعت الدنيا. لا انا كده اديت الخريج شاركته في التشغيل لمده 3 سنوات.
تمام. حتى لو بمقابل ربح بسيط بالفعل للدوله على اساس الموظفين اللي هيشتغلوا. بس انا كده وقفته على رجليه بعد 3 سنين، هو عنده مشروع شغال، عرف ازاي يديره، عرف ازاي يسوقه، وقفت معاه، وفي نفس الوقت ضمنت حق الدوله ان هو استغل الارض فعلا من اول يوم. بالفعل. فده مقترح انا مبادره بقولها، ان انا النهارده الخريج ما ياخدش ارض وخلاص، الخريج ياخد ارض والدوله تبقى مشاركه معاه بالتشغيل لمده 3 سنوات اللي هو عمر الاشجار. وده طبعا انا بحيي حضرتك على هذا الاقتراح، وده يمكن اللي شفناه في 2020. يعني يمكن المقترح ده هينهي على مافيا الاراضي والشركات اللي نزلت باسم النصب، اللي هي شركات استصلاح الاراضي، وبيبقى يعني في ناس كتير بتدفع فلوس ويروح يستلم واجه انه الارض ده اصلا مخصصه من قبل الدوله، الاوراق يا وضع يد من القبائل العربيه، ويدخل في مشاكل كبيره جدا جدا. فزي ما بتقول حضرتك المفروض يكون في منظومه، هو سيبه يصرف وفي الاخر فلوسه تروح عليه. بالفعل. واصبح ان هو عرضه للنهب. بالفعل. فانا بتكلم ان انا بديله الارض وبساعده، وفي نفس الوقت كده انا عالجت مشكله بطاله، لان زي ما قلنا في الحلقات وفي جهه رسميه بتتعامل معاك في الارض. بالظبط. زي ما قلنا دكتور حسن في الحلقات السابقه لما بنتكلم على موضوع التوظيف، احنا بنعترف ان احنا عندنا كميه خريجين كتير جدا طبعا، وكل عام سوق العمل ما يستوعبهاش. بالفعل. فهيستوعبها ازاي الا لو فكرنا في حاجه زي كده، في خلق فرص عمل. بالظبط، خلق فرص عمل. تحياتي لحضرتك. احنا برضو يعني بنضم صوتنا لصوت الباشمهندس محمود في تطوير القطاع الزراعي في مصر، والقضاء على الشركات الخاصه ومافيا الاراضي الزراعيه اللي كنا اتكلمنا عليهم في حلقات كتير قبل كده، لرصد الوضع الزراعي والتنميه الزراعيه في مصر. برضو ما حققه السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي زي ما شفتوا في التقرير اللي اتعرض معانا على اخر تطوير الوضع الزراعي في مصر. ولكن زي ما بيتكلم الباشمهندس، احنا عايزين الخريج اللي بيستلم قطعه ارض الدوله تكون متابعه ليه حتى على مدار اول 3 سنوات بيتم تنشئه المشروع الزراعي، ايا كان المحصول اللي بيتم زراعته، يكونوا متواجدين معاه من قبل وزاره الزراعه او من قبل هيئه الاصلاح الزراعي او الجهات المنوطه بتنفيذ المشروعات الزراعيه في مصر. وبالفعل زي ما اتكلم الباشمهندس محمود انه الوضع الزراعي في مصر، يعني مصر في الفتره اللي فاتت بالاخص في جائحه كورونا كانت من احسن الدول اللي المواطنين كانوا مؤمنين من الناحيه الغذائيه ومن الناحيه الزراعيه. وزي ما الناس اتكلمت على الجيش انه هو المفروض ما ينزلش في مجال الزراعه، لا بالفعل احنا اللي عمله الجيش المصري كل الشكر والتقدير ليه، شعرنا به في الاحتكاك في السلع الغذائيه وفي كل الاحتياجات الخاصه بالمواطن المصري في الازمه اللي بتمر بها كل الدول. يمكن كانت مصر اقل ضررا من الدول العظمى اللي تعرضت لازمه كورونا. هنروح لمجال اخر وهو مجال التنميه التجاريه، واللي ده بيمثله قطاع كبير جدا جدا من الشباب. طبعا شباب الخريجين ما فيش فرص عمل بتستوعب كل الخريجين زي ما بيتكلم الباشمهندس محمود، ولكن كل اللي بيسعى ليه الخريج ان هو بيتوجه لمشروع تجاري. المشروع التجاري هو كل اللي بيبحث عنه انه عايز راس مال، لا هو راس المال برضه في شباب خريجين كتيره جدا نزلت سوق العمل بدون خبره. ويمكن اتكلمنا في حلقات كتير مع الباشمهندس على الخبره والشروط اللي تتوافر ان هو ينزل السوق، يكون عنده خبره للمعامله مع المنافسين مع السلعه التجاريه اللي هو هيتعامل بها. بعض الشباب حاطط في دماغه ان هو لو في راس مال انه اسرع شيء موضوع التجاره، ان انا في خلال سنه او سنتين اكون ثروه كبيره بالملايين. حول القاء الضوء عن التنميه التجاريه في مصر والاساليب الصحيحه للتنميه التجاريه. ابقوا معنا بعد الفصل للتواصل في اطار هذه الحلقه الخاصه بالتنميه في مصر للتقدم الاقتصادي والسياسي. انتظرونا بعد الفاصل. برنامج الإشارة ننتظركم كل يوم من الأحد للخميس في 10 مساء على قناة صوت العرب مع دكتور حسن عبد المنعم في برنامج الإشارة. ورجعنا لكم بعد الفاصل، معي ومعكم المفكر في مجال التنمية المهندس محمود حسن. طبعا حضرتك يمكن احنا لو نتكلم عن التنمية التجارية يمكن بدأناها بسلسلة حلقات كتير قبل كده، ويمكن ده بيكون حلم أي شاب إن أنا أكون رجل أعمال أدخل المجال التجاري. فهو كل اللي في دماغه إن أنا لو عندي رأس مال بس أعمل مشروع. وبالفعل ناس كتير اقترضت من بنوك، ونظرا لعدم الخبرة بتاعت الشخص بيدخل في سلعة مش عارف إيه أبعادها ولا حجم المنافسين بتوعه، فبالتالي بدل ما بيفتح مشروع بيحصل عكس ما كان يتوقع. عايزين حضرتك بيكون محبط. عايزين يعني القاء الضوء عن يعني موضوع التنميه التجاريه في مصر دي ممثله في شريحه كبيره جدا من الشباب.
سواء المشروعات الصغيره او الكبيره. عايزين يعني الدوله المفروض تحط بنود وتحط شروط لاي مشروع صغير يكون مدعم، او الشخص اللي بياخد قرض من البنك ده لا لازم اتابعه في المشروع بتاعه، يكون يعني حتى عايزين يفعلوا ماشي في دراسه جدوى بتتقدم، ولكن ورق بيكون حديث الادراج مش مفعل، ما فيش لجنه بتتعامل معاه، هو بس بيقفل اوراقه وياخد ضماناته على الفلوس، والفلوس دي اتعمل بيها مشروع ما اتعملش تم تعثر في السداد ليه. فعايزين احنا نحط المنظومه الصحيحه للتنميه التجاريه في مصر، وليكن يعني نبدا فيها وتكون مناشده من البرنامج لعام 2021. هو لو مناسبه للبرنامج في مقترح بسيط جدا. تمام. ان انا دلوقتي الخريج الاعمال التجاريه طبعا هي متشعبه. في منها تجاره في المواد الغذائيه، في تجاره في المواد الصناعيه، في حد عايز يعمل مصنع، عايز يعمل منتج زي اخشاب، زي شبابيك، ايا كان المنتج ايا كان المنتج، مكملات حتى صناعيه. انا النهارده المفروض ان انا وزاره الاستثمار يبقى عندها ملفات جاهزه، دراسات جدوى للمشروعات. النهارده انا بعمل اي خريج جاي عايز يخش في مشروع، انا بعمل زي مراحل استقبال للاعداد دي في قاعات، وبعرض نماذج دراسات الجدوى. كل واحد بقى حسب تخصصه، عايز مواد غذائيه، عايز صناعيه، بيبقى ليه سيكشن ليه يخش يحضر فيه، يشوف المناسب ليه ايه، هو بيختار المنتج اللي هو عايز يشتغل فيه. بيحصل ان هو ياخد على الاقل دوره شهرين او 3 شهور في الوزاره نفسها ان المنتج ده هيشتغل ازاي. اخر مرحله القروض، ان انا ما اديش قروض ماديه. بالفعل انا النهارده هعمل مصنع او مكان فيه اخشاب، يبقى انا هديله الخامات، ما اديلوش فلوس. بالفعل هو هيمضي عليها زي قرض بالظبط يسدده، بس هو هياخد منتج يمضي على قيمه المبلغ. بس ياخد منتج، ياخد مكن، ياخد مواد صناعيه زي اخشاب، زي حديد، ايا كان المصنع، عشان ما نعرضوش للتعامل برضه مع يعني بالظبط. حتى لو هيعمل سوبر ماركت ياخد مواد غذائيه، مفيش مشكله. عايز قرض ب 10000 20000 100000 ياخدهم مواد غذائيه، جايبهم مثلا على سوبر ماركت، يبقى فيه سوبر ماركت بالفعل وفيه بضاعه. ده بيعمل ايه؟ بيعمل ان هو بيبقى عنده جهاز زي برنامج على الكمبيوتر، الحاجات اللي اتخرجت، فبيجي المراقب بتاع البنك او وزاره الاستثمار بيحاسبه على اللي خرج واللي دخل، زي منظومه التاموين ما شغاله، يعني تجار التموين اللي بيبيعوا السلع الغذائيه، ما انا رابطه من خلال منظومه. ليه ما تطبقش في البنوك دي؟ هي بالظبط زي ما قلنا قبل كده يا دكتور حسن، ان الدوله رايحه للحكومه الالكترونيه بالفعل. واحنا قلنا قبل كده على فكره في حلقه لو تفتكر على موضوع ازاي نظبط الاسعار، وقلنا ان احنا ندخل المنظومه الالكترونيه في البائع بالفعل. دخل قد ايه من المصنع للبائع ده، هنعرف نرصد هو باع بكام وباع بايه، بالفعل، سوق سودا او بيع تجاري صح. تمام. نفس القصه على الخريج مش هيزعل طبعا. انا عايز اعمل مشروع، عايز اشتغل، انت عايز فلوس عشان تشتري منتج. طب ما بدل ما تشتري منتج غالي او رخيص او تتعرض للسوق السوداء، يعرض مشروع ويعمل دراسه جدوى، وفي مكاتب متخصصه دلوقتي يعمل لك الملف ويجيب لك قرض، بيروح يتجوز بيه، يروح يصرفه وبعد كده يرجع يقول وفجاه بيتحبس. البنك بيرفعه وبيحجزه. لا انا عايز اعمل المنظومه دي من اول ما يطلب القرض لغايه ما يخلص المنتج بتاعه، انه هي دراسه الجدوى المقدم فيها المشروع تنفذ بالفعل. دي حاله بقى كويسه للبنوك والدوله في ايه؟ ان هو لو تعثر ايه التعثر بتاعه؟ اقصى حاجه انه ما باعش البضاعه. لا موجود عندك بالفعل. هو كده ما فيش ازمه معاه مع البنك بالفعل. ممكن اقدر اساعده كوزاره ان انا اخش شغل الشركات اخد منه منتج واديها لشركه ثانيه وارجع اديله منتج ثاني، هعرف احرك الدنيا بالفعل. لكن ده خد فلوس وده خد فلوس وده خد فلوس واصبحت ازمه بالفعل. معرضين للسجن. وكده بمجرد ما بيسحب مبلغ هو الفوائد بتعد انا بضره مش بدفعه. انا كده وضرر للبنك برضه يا باشمهندس، وضرر لفلوس البلد، ضرر لفلوس البلد. ما بل يعني البنوك مطلعه بالملايين القروض، وفي متعثرين كتير يقول لك انا مش عارف اسوق. ده غير اللي هربوا بره مصر، كبار المستثمرين اللي هربوا بره مصر. فانا بقول لحضرتك اول خطوه ان الوزاره تبقى عندها دراسات جدوى جاهزه وتفعل بالفعل. يعني انا اخترت دراسه الجدوى بتاعت اخشاب بتاعت مواد غذائيه، اخش الكورس ده 3 شهور اعرف بيتدار ازاي. بعد 3 شهور انا باخد كود ان انا ابتدي اخد قرض بالمكان بكل حاجه، بس مليان مواد غذائيه، مليان مواد خشبيه، ايا كان مصنع او مواد او تجاري، اخد الحاجه جاهزه على التشغيل بالفعل. فده نوع من انواع الرقابه، وفي نفس الوقت المساعده الحقيقيه، وفي نفس برضو تحفيز للشباب على عمل المشروعات. هو كده ما عندوش بقى اي مشكله، ما فيش غير انه يشتغل بالفعل. مفيش غير انه يشتغل بالفعل. انا فعلا لو عملت كده في الدوله انا فعلا مش هلاقي بطاله بالفعل. اللي عايز يتوظف هيروح خلاص. وفكره بسيطه جدا، انت هو بالفعل هو نظام
فاتح القروض في كل البنوك، هو نظام استعمال الاسلوب نفسه، الاسلوب نفسه، البدايات بتاعه، ومع بدل ما عقد ورق وهات ورق من كذا وهات ضامن وهات كذا، أيوه. لا هو لوحده ضامن نفسه، هو داخل خد الكورس بتاعه، يعتبر منفذ للبنك حضرتك، وده موظف فيه بالفعل. الاهم من ده كله بقى دكتور حسن اللي احنا عايزين نتكلم فيه التخصصيه. تمام. بمعنى ايه التخصصيه؟ زي ما قلنا قبل كده ان احنا عايزين نرتب الدنيا. يعني انت عندك حاجات ملخبطه على مكتب، انت عايز تحط الكتب لوحدها، عايز تحط الورق لوحده، تحط الاقلام لوحدها. التخصصيه بتريح المنظر العام وبتدي المستفيد يعرف يروح فين. انا عايز الكتاب هروح للمكان ده، عايز الورق هروح للمكان ده بالفعل. زي ايه النهارده السلعه دي عشان تنجح التخصصيه بتفيد في ايه؟ انا النهارده عايز مجال الكهرباء، يبقى لازم اعرف ان في مكان معين لاسواق الكهرباء، بالفعل. هي ده هروح هشتري حاجه الكهرباء، كل حاجه تكون موجوده الاساس في الحته الفلانيه، كذا كذا وهكذا بالفعل. تنظيم البلد نفسها، التقسيم نفسه بالمحافظات نفسها. هي الصين عامله كده بالفعل. الصين قوه اقتصاديه رهيبه، كل مكان في كل منطقه في الصين معروف ده مجال الاساس، ده مجال الدراجات، ده السيارات، ده كذا، حاصر كل المجال في منطقه معينه. اللي حتى مسافر يشتري هو عارف هينزل فين عشان عايز ايه. بالفعل. ده هينجح المنظومه بالفعل، وهيفيد عرض السلعه صح. بالفعل. لكن العشوائيه اللي احنا فيها، اي حد بيفتح في اي مكان اي منتج اي حاجه، دي عشوائيه بتخسر اولا اللي فاتح، وفي نفس الوقت يعني انت كواحد عايز تشتري، انت مش عارف تروح يمين ولا شمال ولا تروح المنطقه دي، يعمل شوشره بالفعل، محدش يستفاد. بالفعل منظومه، هي بس تعديل المنظومه. انا عايز اقول لحضرتك ان انا في دوله اوروبيه مثلا زي برشلونه، لما تيجي تاجر مثلا في مكان معين ولتكن مثلا المهندسين، بتلاقي المكاتب العقاريه ورا بعضها بالفعل على شريط واحد. بتخش كل مكتب تشوف، لو قلت له عايز لا في التجمع الخامس يقول لك روح هناك. لكن احنا هنا في مصر لو انت في القاهره يقول لك المنصوره، لك اعرف. ايوه بالفعل. في شرم الشيخ لا ده انا اعرف. ايوه اعرف دي بتضيع الدنيا بدون علم. بدون علم. ايوه بالفعل. فالدول سبقتنا في حاجه اسمها نظام. هي الموضوع مش فلوس والله، بالفعل. الموضوع عمليه تنظيميه، والنظام ده يكون من المواطن ومن القياده نفسها برضه. ما هنرجع بعد كده بقى في الحلقه للسلوكيات، هي اللي هتعمل ده. بالفعل. طيب حضرتك برضه احنا يعني بالتنميه التجاريه عايزين برضه نلقي الرؤيه لعام 2021، الرؤيه الصناعيه واصحاب المصانع او حتى اصحاب المصانع الصغيره يعني زي مصانع الملابس، يطور من نفسه ازاي في 2021 في تسويق للسلعه، في اختيار العملاء، في المعامله التوزيع بتاعه، معاملته مع الموظفين داخل المصنع بتاعه في الفتره لعام 2021 مثلا. والله بس دكتور حسن، هو طبعا الموضوع بيرجع للشخص نفسه. يعني في مصر كم مصانع لا باس به كبير جدا جدا، ولكن يعني 80% من منتجات هذا المصانع زي ما اتكلمت حضرتك مشكورا يعني انها عايزه تنظيم، مش مفعله صح. وهقول لك حاجه ثانيه، احنا الى الان نتكلم صراحه على مصر، ان احنا ما زلنا اغلى الدول في كل حاجه. يعني اغلى عربيات هتلاقيها في مصر، سعرها غير دوله ثانيه، حتى مع نزول الجمارك والغائها، ومع ذلك الاسعار مرتفعه. ملابس ايا كان هتلاقي اي منتج بالفعل. هتلاقي برضو الطمع موجود. دي مشكله. مشكله في المصنع نفسه والمسوق نفسه، ما زالوا بيطمعوا في الحاجه حسب اجراءات السوق نفسها، الطلب عليها زايد تلاقي الاسعار زادت. طب ايه الحلول اللي اقترحها مثلا باشمهندس؟ هي حلول رقابيه 2020 في الرؤيه الصناعيه في مصر، الرؤيه الصناعيه سواء اصحاب المصانع الكبرى او صغار المستثمرين. اولا تفعيل الرقابه بصوره شديده جدا على اصحاب هذه المصانع، بصوره شديده جدا جدا يعني. ايوه، وبالاخص المصانع اللي بتصدر بره برضه المحتكره سلعه معينه من المنبع. انت يا دكتور حسن عندك فرصه ذهبيه. مصر بتتطور تطور رهيب جدا، بالذات على المواني بتاعتها، وشرق التفريع بورسعيد الرئيس شغال في حاجات كتيره جدا لسه مش ظاهره كلها للناس. انت في موقع جغرافي رهيب جدا بالنسبه للحركه الملاحيه والحركه الجويه، وكل مكان انت بتوصل له من جميع القارات. ووضع مصر مفيد جدا في المسافات اللي بينها وبين القارات. فالتصدير عندنا ده مجال كبير جدا ومجال مفتوح بالفعل. بس عايز عدم طمع، وعايز تنظيم، وعايز منتج كويس، وعايز عدم احتكار للسلعه برضه، وعدم احتكار السلعه. الى جانب ان انت عندك في قاره غنيه جدا، قاره افريقيا،
انت القاره لغايه النهارده ما استغلتش كويس. مصر النهارده عندها كل دول افريقيا عندها احتياجات بالفعل. مصر لو اهتمت بالاحتياجات دي، حتى لو في مقابل ان انت بتديهم خبرات او بتديهم جزء من جزء التطوير بتاعك، هتستفيد جدا. انت عندك اراضي زراعيه في افريقيا بالظبط زي ما ابتديت في الخليج. بالفعل الخليج في اول بدايته كان كله عايز اقول لك عماله مصريه، ادت تعليم، ادت صحه، ادت لغايه ما الخليج وقف على رجله. النهارده افريقيا انت عندك كنز اسمه افريقيا. بالفعل في الزراعه، في الصناعه، حتى في تصدير المواد الغذائيه عندهم احتياج رهيب لكل حاجه. ومش عايزين منك، انت مش عايز منهم حاجه غير انك انت تاخد لحوم، تاخد اراضي زراعيه خصبه تقدر تستثمر فيها. يعني التبادل نفسه ما يبقاش تبادل مادي قد ما هو تبادل خبرات بالفعل. مع ان انت بتاخد منهم منتجات لحوم وتاخد منهم منتجات زراعيه، تبادل. فانا نفسي الدوله تتجه لافريقيا اتجاه مباشر اكتر من كده. هو برضه مش يعني لو نظرنا احنا في يعني يمكن منذ تولي السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي القياده بالرقابه على المصانع، يعني الكثير من المصانع المخالفه تم اغلاقها برضه الفتره الاخيره، ويمكن يعني عدم الرقابه ما لم يلاحظ في 2020 نظرا لجائحه كورونا. يعني هو في عوامل ثانيه بالفعل. بس انا نفسي بقى يا دكتور حسن ان سلوك الشخص نفسه يبقى هو رقيب على نفسه. احنا طبعا جايين لفقره التنميه السلوكيه، يعني ولكن الدوله بتعمل عليها بس على الاقل بدل ما عندي 50% و50% ليه ما يكونش 20% هو المخالف و80% كويسين؟ بالفعل يكون الاغلبيه صدقني الكل هيكسب. بالفعل الكل هيستفيد. بالفعل. تحياتي لحضرتك. احنا طبعا بنشكر كل القيادات السياسيه في مصر برضه لوقوفهم مع المواطنين في الازمه الاخيره اللي بتمر بها مصر، وهي ازمه كورونا والمرحله الثانيه. هناخد تقرير اخر ما وردت وزاره الصناعه او عن الصناعه في مصر، انتظرونا بعد التقرير.
ورجعنا لكم بعد التقرير، وزي ما شفتوا معنا ده حصاد 2020 عما وصلت مصر له في مجال الصناعه المصريه. وان شاء الله زي ما اتكلم الباشمهندس محمود قبل التقرير انه احنا باذن الله يعني مقبلين على عام 2021 ويكون في تركيز على الوضع الصناعي ويكون في رقابه من قبل الدوله زي ما اتكلم الباشمهندس محمود. اخر حاجه في نهايه هذه الحلقه هنتكلم عن المهم جدا والخاص جدا، وهي التنميه السلوكيه، السلوك اللي كل الاديان السماويه دعت ليه، والرسول صلى الله عليه وسلم خاتم الانبياء اللي اتكلم وقال انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق. السلوك اللي بنشوفه في الشارع، السلوك اللي بنشوفه في البيت، السلوك اللي بنشوفه في الطرقات، السلوك هو اساس كل شيء. السلوك، الدين، المعامله، التنميه السلوكيه زي ما اتكلم الباشمهندس محمود هي يعني اول خطوه من خطوات النجاح في سواء التنميه الزراعيه او التنميه التجاريه او في الصناعه. المعامله هي اللي بتكون بدايه النجاح في اي مشروع، سواء هذا المشروع زراعي او صناعي او تجاري. وزي ما اتكلم قبل كده بصراحه في حلقه من الحلقات اتذكرها انه هو اتكلم انه المفروض في المرحله الابتدائيه تطبق ماده اسمها الماده السلوكيه للطالب عشان يعرف السلوك القويم ويعرف يتعامل، ويتم تنشئه في التربيه السلوكيه في المرحله الاساسيه، بالاضافه لمتابعه الاسره من ناحيه الاب والام والاخوه في البيت لمتابعه السلوك، لانه ده يعني زي ما انتم شايفين في الفتره الاخيره الوضع السلوكي في مصر في الفتره الاخيره اثر جدا جدا على الاقتصاد في كل المعاملات الحياتيه اللي بنتعامل فيها. اخيرا يا باشمهندس في نهايه هذه الحلقه عايزين حضرتك يعني نلقي الضوء او الضوابط، ولانه بالفعل موضوع السلوك ده بنعاني منه جدا جدا. يعني الاب بيعاني من سلوك ابنه، الابن بيعاني من سلوك اخوه، يعني وصلنا لمرحله السلوك زي الناس كلها في الشارع التعامل بقى يعني تعامل لا اخلاقي، تعامل بعجرفه، ده بيؤدي يعني سبب كارثه اسمها ازمه اقتصاديه. يعني حتى لما تتعامل مع صاحب مشروع سوبر ماركت وخدت حاجه وهترجعها بيرد عليك رد غير لائق اخلاقيا، مع انك انت يعني هترجع حاجه وتاخدها بفلوس برضه. فعايزين برضه حضرتك يعني انا بشكر حضرتك انك بدات موضوع مهم جدا جدا، وهي التنميه السلوكيه، وهي اهم انواع التنميه في مصر، يعني اهم من الزراعه واهم من السياحه، اهم من اي تنميه في مصر التنميه السلوكيه، لان هي مرتبطه بالشخص او صاحب المؤسسه او صاحب العمل او حتى التنميه السلوكيه لصانع القرار. هو حضرتك انت عارف ان اي دوله يعني بتنمو او تتطور، التطوير او التنميه ده ما بيكتملش بنسبه 100% الا اذا كان في سلوكيات تساعد على ده. بالفعل انت كدوله ادي مقترحات تطوير واعمل تنميه واعمل شوارع نظيفه واعمل منشات كويسه واعمل تسهيل في الخدمات، بس لو انا سلوكي مش قويم برضه هتفشل المنظومه. بالفعل المشكله دي يا دكتور حسن ان هي معانا بقى لها فتره، يمكن نقول مثلا من 2012 2011 ابتدت تحصل حاجه غريبه على الشعب المصري انه ينفلت سلوكيا. طبعا هي جايه بعد احداث كتير حصلت، بس المهم الاحداث دي عدى عليها سنين، فالمفروض ان خلاص السلوك بيتطور. هو العمل السلوكي ده انا برضه انا مش لاقي له مبرر برضه حضرتك. ما هو حضرتك مش لاقي له مبرر، يعني هو الاخلاقيه دي ملوش مبرر، فاهم؟ بس المشكله بقى ان ده بتبقى طبيعه في الشخص، يعني السلوك ده طبيعه في الشخص، طبيعه، لان هو بس هو طبيعه بتتبع. بتتبع ازاي؟ يعني زي ما قلت لحضرتك الطفل بيتبع والده او والدته بالفعل من هو صغير. ايوه بالفعل. يعني انت لو بتعمل كده وانت بتزعق هتلاقيه بيعمل كده بالفعل، بيقلد طالما عملها الوالد يبقى هي حركه كويسه. اذا فذنب كل شاب النهارده اكيد هو من الاسره طبعا، من الاسره من مشكله. اكيد في مشكله. طب المشكله دي عشان تتحل، هي احنا قلنا ممكن تتحل من المدرسه، بس لو البيت ما ساعدش مش هتنفع. بالفعل. لو البيت لوحده والمدرسه لا مش هتنفع. طيب تعالى انت النهارده هو ده اتخرج، حتى لو اتخرج سلوكه وحش بالفعل، هو طبع على سلوك معين وراح يشتغل في مكان. المكان ده لو سلوكياته مناسبه هو غصب عنه مش عشان ما يحرجش نفسه لازم يتطبع بالموقع اللي هو فيه، هيخضع للوضع الجماعه، الوضع الجماعي اللي هو فيه. بالفعل. فطبعا احنا المشكله عندنا ان انت طالع في عندك سلوكيات سيئه، ترجع بقى لانفصالات اسريه، ترجع ضغوط الحياه، ضغوط حياه اجتماعيه او ضغوط ماليه. بالفعل. الى جانب ان احنا بنعتب تاني وثالث ورابع على الناحيه الاعلاميه. بالفعل ان احنا بننتج مسلسلات وسينما
كلها بتطلع الشيء السيء، بتبرز بلد. السيد اللي هي المفروض الشاب ده بيشوفه كقدوه. بالظبط. حتى ترند النهارده لما بنقول اغنيه او بنقول حاجه بنطلع برضو الناس اللي هي يعني غير متعلمه، غير منضبطه، بتؤدي باسلوب يعني شاذ على المجتمع المصري. بالفعل. والطفل بيقلد. الطفل بالنسبه لي انا ده القدوه الحسنه بالنسبه لي بالفعل. ودلوقتي الناس بتطلع مهما تقنع فيه ان ده غلط، هو شايفه الاعلام مهتم بيه. بالفعل. طب انت ازاي هتقولي ده غلط وانا اعلاميا ده ترند؟ واخد الترند الاعلامي يعني. بالظبط. بالفعل. الناس تتمنى تقف معاه، تتكلم، تتصور معاه. بالفعل. الناحيه الاخلاقيه كلها عايزه نظام. واتكلمنا كذا مره احنا بنناشد المسؤولين والسيد رئيس الوزراء ان احنا الناحيه الاعلاميه دي مهمه جدا. بالفعل. هي خلي بالك تبرز الصوره الحسنه. هتظبط لك الحاجه القيمه. بالفعل. الاعلام ده بيشد. زي مسلسل الاختيار. لما جه رمضان اللي فات السابق، لقيت ان انت الاسره المصريه كلها قاعده من اول الطفل لغايه الكبير. بالفعل. لدرجه ان في اطفال بقت حابه المهنه. بالفعل. يعني عايز ابقى ظابط. بالفعل. طب انت ليه ما تاخدش الحاجه اللي ليها قيمه اللي بتاثر في الاسره المصريه او المواطن المصري؟ زي قلنا قبل كده من فتره كان الفنان محمد صبحي كان مسلسلات ونيس دي عائله ونيس لغايه الاحفاد كانت متابعه من الاسره المصريه. طبعا عمل درامي اجتماعي طبعا وجميل والناس بتتابعه. ايه المشكله نطلع اعمال جميله تاني؟ بالفعل. خلي بالك احنا بنعتمد على وزاره الثقافه. الثقافه دي مهمه جدا. لازم اصول الثقافه تتحرك زي وتتفاعل تاني زي الاول. بالفعل. وتشجع الشباب ان هم يروحوها ويسمعوا. السنوات اللي فاتت ده دورها منحدر جدا. احنا بنناشد السيده الوزيره وزاره الثقافه ان هي تهتم تاني باصول الثقافه. بالفعل. نرجع الناحيه الثقافيه اللي احنا عايزين نوصلها. الندوات التثقيفيه اللي هي بتقدم رسائل محترمه للاسره. انت لما بتحفظ طفل جمله بتعمل ايه؟ بتكررها. ايوه بالفعل. تفضل تكرر فيها مره واثنين وثلاثه. بالفعل. هو كده الاعمال لو ابتدت تطلع اعمال كويسه بالفعل وتتكرر غصب عن الناس اللي موجوده هتحس ان فيه اهتمام. انت عندك دكتور عظيم زي الدكتور مجدي يعقوب. طبعا. انت بتشوفه كم مره على التلفزيون؟ ايوه لا بسيط ما بتشوفش خالص. بالفعل. بسيط جدا. والعالم كله عارفه والعالم كله مهتم بيه. بالفعل. في شخصيات في المجتمع مؤثره وبتفيد المواطن وبتفيد الدوله نفسها. وما بنقولش كل الممثلين او كل الاعمال، في اعمال عظيمه جدا. بالفعل. احنا بنتكلم على الاكتريه الرمز يعني. الاكتريه لازم يكون في توجيه. بالفعل. التوجيه دلوقتي ما فيش حد فاضي يقرا كتاب. بالفعل. مع ان القرايه مهمه واحنا بننشد بيها. بس بتكلم بقى على الواقع. خلينا نتكلم واقع. الموبايل، التاب، الكمبيوتر، كل ده سهل متابعه. فالمتابعه الاعلاميه اسرع من المقروءه واكثر تاثرا بها المشاهد طبعا. المتابعه السمعيه الراديو. بالفعل. النهارده بلاقي مذيع طالع يقول الفاظ غريبه يعني كده في الشارع. ايوه بالفعل. مفيش اللغه العربيه بتاعت زمان. بالفعل. فانت قاعد في العربيه بتسمع، قاعد في المواصله بتسمع، بتفتح الكمبيوتر تشوف يوتيوب، بتوصل سواء معلومه غلط او صح. انت خلاص انت بقى بتنجذب خلاص لاتجاه وسلوك معين. اسرع معلومه اللي هي السمع. فالسلوكيات كلها انا شايف ان هي زي ما قلنا بالناشد تاني وتالت ورابع من تعديل سلوكه. خلاص احنا في اجيال عندي انفلتت خلاص. بالفعل. انا بقى عايز بقى الاطفال اللي طالعه الجيل اللي طالع وزير التربيه والتعليم بنناشده. ايه المشكله انك تعمل الماده دي؟ بالفعل. ايه المشكله انك تدرس في تطبقها؟ المدارس. ايوه يا اخي حفظ الناس وهم صغيرين. بالفعل. تحياتي لحضرتك في نهايه هذه الحلقه. بتقدم بكل الشكر والتقدير للمهندس محمود حسن، المفكر في مجال التنميه والاستثمار وعضو لجنه الاعلام بالنقابه العامه للمهندسين، على ان نلتقي بكم في حلقه قادمه وموضوع اخر وفكر جديد وتنميه جديده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. العالم رمز، والرمز عقيده، وعقيده المصري هتفضل دايما النصر او الشهاده تحت ظل العلم. يحيى العالم وتعيش يا نسر، ودايما واقف بافتخار. فعنك تحدي يخلي تلج الدنيا نار.